ايه هلالا تعرفي طيبي. ماشي انا طاطا، ما نكذبش، صاحبتي ساره جات، انا عاونتها برك. شكون صاحبتك هذه ساره؟ هذه صاحبتي قديمة وكانت عايشه معايا وكاع، وعيطت لها قلت لها تشهيت الحريره ديالك جات. شوفي مالا، كي تشهي حاجة قولي لي، وكون طلبتي مني انا نطيب لك واش تحبي. انا بالي طاطا ما حبيتش نشقيك، هذا ما كان، وما على باليش علاش تشهيت الحريره تاع ساره على بيها. بصحتك. أي. بصحتك حنونه. قولي لي طاطا، عيط لك خالد؟ ايه عيط لك كيما مالف. وانا ما عيطليش، علاش؟ شوفي مالك بنتي، خالد على بالو بلي غلطت معاك غلطه كبيرة، هو اللي قالها لي، وقال لي تاني راني نيفيتي فيها باش ما نقلقهاش، مش حاب يزعفك على جال ال bébé. قال لي كي نجي ان شاء الله انا على بالي كيفاش نحل المشكل. باينة يعرضك تتعشاو ويحكي لك كل شيء ويزيد يطلب منك السماح، هذه على ضمانتي. شوف. ان شاء الله. قولي لي وانتوما واش درتوا اليوم؟ تقلقت عليكم ما بنتوش.